هاد الوصفة ديال البيني معتمدة عندي هذه سنين، لانها ناجحة من اول تجربه، كيجي لذيذ ما تشبعوش منه، واهم حاجة اقتصادي حتى بالنسبة للناس اللي بغاو يديروه مشروع. غادي نحتاج المقادير اللي غتلقاوهم مكتوبين لتحت بحال ديما، بالغرام، بالكاس د العنبه وبالمعلقه. صافي، خلطت الماء مع الخميره مع شوية ديال السكر و sachet د ال vanille وبيضه، وغنزيد الدقيق بالتدريج. كتكون مليحة ما تنساوهاش، كتكون عجينه اللي قابطه في روحها. كنزيد لها واحد جوج معالق كبار ديال الزبده، كندخلهم فيها مزيان حتى كترطب ونخليها تخمر. صافي، ملي كتخمر كنرش سطح العمل بالدقيق وغادي نطلق بالمطلق وكنقطع. المهم كان العجينة كتكون ما رقيقه ما غليظه، كنخليوها ترتاح واحد شوية عاد كنقطعوا ال beignet باش ما كيعواش. صافي، غادي نغطيه ونخليه يخمر. ملي كيخمر كندير الزيت يسخن، ما يكونش ثاني سخون بزاف، يعني النار كتكون معتدله. صافي، وكنبدا نقلي. شفتوا كيفاش هزيتو ساهل بلا ما نديرو لا كاغيط لا حتى شي حاجه. كنبقى نقلب هكا بداك العويد، كيجي ساهل. شوفوا كيفاش كيجي كيشهي. كندوزو في السكر وبالصحه والراحه.